Façon راك شفتوا اليوم صرا مشكل البارح مع المدرب تاعهم اللي حكمت له وعكه صحية، bien sûr اثرت مباشرة على المردود تاع اللاعبه. Donc الحمد لله تفادينا الخسارة وان شاء الله يكون معنا المدرب في المباراة القادمة. Ça va par rapport لواش كان، mais ما قدرش يتنقل باش يحضر المباراه. كانت الحالة البارح tellement كان الضغط والحماس تاثر عليه واصيب بوعكه صحيه. نتمنى له الشفاء، والحمد لله تفادينا الخسارة ومازالت الحظوظ تاعنا راهي قائمة 100%. نجمو نقولوا بلي la fatigue شوية elle a joué sur le moral des joueurs. Bien sûr، باش تلعب ثلاث مقابلات متتالية رانا تانيك كيما نقولوا récupération راهي كانت في صالحهم par rapport لينا، parce que حنا لعبنا ثلاث مقابلات هما الاخرين ريحوا. متتاليه، هما ربحوا ريحوا تقريبا كل مباراه، mais جاب لي ربي السبب الرئيسي هو الوعكه الصحية اللي صابت المدرب، اثرت تقريبا على النفسية تاع اللاعبين. De toute façon ان شاء الله القادم احسن ونتمنى له الشفاء العاجل. الذي يعني اضاف ربما شيء من الفريق. هاكو شفتوا اللمسة تاعو البارح contre فريق قطري قوي، الحمد لله قدرنا نربحوه. Bien sûr اللمسة تاعو بانت، الروح اللي عطاها les joueurs هي الروح اللي ما لقيناهاش اليوم كيما كانشو، donc اللمسة تاعو باينه. Merci beaucoup. يعطيكم الصحه.